ازيكم عاملين ايه؟ هحضر معاكم عجينه صابون السائل الخطوه بخطوه. تمام. هي بتكون عباره عن كده. ده اللي هو صابون السائل مركز، ودي البودره بتاعتي. تمام. انا هاخد كيس السائل ده افضيه كله. زي ما انتم شايفين هي عباره عن ماده لزجه كده شبه المستردة، بس في انواع بتكون جايه الكيس بتاعها عباره عن صابون سائل، مش عباره عن عجينه زي دي شبه المستردة. يعني دي عجينه تقيله خالص، لا في انواع تانية بتكون جايه معاها الكيس بتاع العجينه عباره عن صابون سائل عادي يعني، بس هو بيكون شفاف. انا دي حاطين اللون. في انواع تانية بتكون حاطين اللون في البودره نفسها اللي هي بتزود اللزوجه، واحيانا بتزود الرغبه. وانا زي ما قلت لكم كده ان انا مش بضيف كيس الاملاح كامل. تمام. اهي العجينه بعد ما حطيتها هي بيكون عباره عن كده زي معجون كده لازق في بعضه. كيس الاملاح انا بفتح فتحه صغيره كده، مش بفتحه كله لان انا مش هحطه كله. تمام. وبنزل. هو ده عباره عن كيس ملح لونه ابيض علشان اللون حاطينه في العجينه نفسها. ما في انواع تاني لا، البودره نفسها او كيس الاملاح هو اللي بيكون لونه اصفر. زي ما قلت لكم انا يا دوبك بضيف بس، مش بضيف الكيس كله. تمام. دول يعني دول شويه اللي انا ضفتهم، ودول الباقيين من الكيس هخليهم على جنب هستخدمهم في حاجه تاني. تمام. هنقعد نقلب لغايه ايه لما تدوب كلها. لو حسيتي ان الخليط ما تقلش، ما تكتريش من الاملاح، لان انا زي ما قلت لك هي صح بتزود اللزوجه بتاعت البتاع بتاعت العجينه، بس هي الاملاح بتزود اللزوجه بتاعت العجينه بس ما بتخليهاش ترضي. تمام. انا كل ما الملح يدوب في العجينه هتلاقيها سمكها كده خف. تمام. بس ما تقلقيش، العجينه الكويسه تعرفيها منين؟ بعد ما تضيفي الميه وانت بتقلبي وتستني ساعتين هتلاقيها كبرت وبقى حجمها كبير. بس فانا هدوب دول وهرجع لكم تاني. دي شكلها مع بعد ما دابت. لو ما عرفتيش تدوبيها كلها ما يهمش. انا بعد ما اضيف الميه بستخدم مضرب البيض علشان يساعدني في التقليب. انا دلوقتي هضيف الميه، وزي ما قلت مش هضيف الميه كلها. انا هضيف جزء من الميه وهستنى ساعتين. لو لقيتها تقلت وعايزه تتخفف، هضيف باقي كميه الميه. اما لو ما لقيتهاش ان هي تقلت خلاص كده يبقى العجينه بتاعتي نوعها مش كويس. تمام. وانا بقلب انا بضيف الميه بقلب. تمام. هتلاقي لونها كده ابتدى يفتح. وزي ما قلت لو ما قدرتيش تقلبي جامد او كده ممكن تستخدمي مضرب البيض هيساعد. كل ما تقلبي اكتر كل ما هي تبتدي تدوب. انا مش هضيف عليها غير لتر واحد بس ميه، اي ازازه لتر ميه تمليها وهسيبها ساعتين. مش بضيف الميه كلها، لا انا بضيف بالتدريج وبعدين بقلب. تابعوا معايا هوريكم شكلها بعد ما ضفت اللتر الميه. ده شكلها بعد ما ضفت لتر من الميه وفيها يعني هي ما امتزجتش كويس، فانا هضربها بمضرب البيض لغايه ما تمتزج، وبعدين هسيبها ساعتين لغايه لما تتقل. ولو شفت ان هي محتاجه تضاف ميه هضيف عليها، لو ما شفت ان هي كده خلاص يعني حجمها ما زادش مش هضيف عليها ميه. تابعوا معايا. ده شكلها بعد ما انا قلبت فيها شويه كتار، بس هي ما دابتش كلها، فانا هستخدم مضرب البيض وهضرب فيها شويه. بضرب على سرعه هاديه وبعدين بضرب على سرعه زي ما انتم شايفين انا لما ضربتها اختلطت ببعضها كويس وابتدت تتقل شويه. تمام. فانا هضربها شويه كمان واسيبها ساعتين وهصورها لكم بعد الساعتين بقى شكلها ايه. طالما عملت معايا رغوه كده وحجمها كبر يبقى ايه العجينه دي كويسه وهتشتغل معايا كويس. بعد ما ضربته بالمضرب بقى شكله كده عباره عن ريمه، لان المضرب بيساعد ان هو يعمل رغوه كده. بس حسيت ان هو تقيل كده فضفت له برده ميه تاني وهسيبه بعد ساعتين تكون الريمه دي اختفت خالص وهوريه لكم. هو بقى شكله كده بس عشان ايه الرغوه بتاعته مش ظاهره، بس النوع ده كويس خالص خالص وتقيل جامد اساسا من قبل ما يكون الساعتين. وانا هضطر اضيفه ميه بحيث اخففه عن كده. هقول لكم بالظبط انا خففته بقد ايه ميه. ده يا جماعه شكله بعد ما عدى ساعتين عليه. زي ما انتم شايفين كده الريمه كلها اختفت وبقى زي محلول صافي كده. بصي بحط فيه المعلقه وتطلع بينزل زي سائل كده. ده القوام اللي انا عاوزاه. تمام. زي ما قلت لكم مش اي حاجه بتكون مكتوبه على العبوه بتكون صحيحه، يعني هم كاتبين 4 لتر. تمام. انا ضفت لتر مع التقليب، وبعدين انا وبضرب المضرب ضفت لتر ونص بس، وبعدين سبته ساعتين. وده بقى بعد الساعتين. بعدين دلوقتي هجرب معاكم الرغوه بس بليفه سلك مش ليفه مش سفنج، علشان السفنج بتعمل رغوه ونشوف هيعمل ايه. ال4 لتر عملوا معايا يعني هو كان مكتوب على الكيس 4 لتر، انا حطيت عليهم علشان يبقى كده وسايل. هو ملمسه لازق شويه وكده علشان
زي ما انتم شايفين الاربعه الكيس العجينه المكتوب عليه 4 لتر عمل معايا 2 لتر ونص، بالكتير 3. تمام. وانا هجرب معاكم دلوقتي بيرغي ازاي بالسلكه. تمام. ده كده انا عندي شوفوا بيطلع رغوه كويس، بينضف، وكمان هو لازق شويه، يعني لو محتاجه اخففه هيخف اكتر. تمام. وكل ما تزوديه ميه وتخففيه اللون بيفتح. انا بنصح اي واحده تشتري النوع ده. هو الكيس انا كنت جايباه كيس اسمه فيرو، انا كنت جايباه ب 10 جنيه من عند النوع ده كويس خالص، اسمه فيرو، كيس ب 10 جنيه، جايباه من عند اي بتاع منظفات، من عند اي حد بيبيع منظفات او صابون سائل وكده هتلاقيه موجود. الكيس ده كنت جايباه ب 10 جنيه. انا بنصح اي حد يشتري النوع ده، فيرو كويس خالص. تمام. واستنوني في الفيديو الجاي هوريكم ازاي هنستخدم باقي كيس الملح، مش هنرميه. اشوفكم المره الجايه.